سيدنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نشوف اليوم إن شاء الله واحد لوفر ديال واحد لابارتمون في بخيميغ إيطاج. المساحة ديالها 81 متر، كتباع بالأثاث ديالها في واحد لا ريزيدونس جات على طريق أزمور، ريزيدونس فيرمي بلا بيسين وفيها باركينغ سوسول. نعطيكم إن شاء الله جميع المعلومات ديتاي ديال هاد لابارتمون. الوغ بالنسبة للباب ديال لونطري ديالها هو هذا، كاين 2 ابارتمون باغ إيطاج، جار واحد اللي كاين حداك. ريزيدونس ار بلس 2 فيها فقط غير جوج ديال لي زيتاج. الوغ على لونطري ديال لابارتمون كنشوفو كاينه لا كويزين اللي جات اوفرت على الصالون. المساحه ديال لابارتمون 81 متر، غنشوفوها ان شاء الله بهاد لا كويزين. الصالون اللي جا اون فاس، جوج ديال الغرف وحمام، فيها واحد تيغاس اللي كيشوف في لا بيسين. بالنسبه للثمن ديال هاد لابارتمون كتبقى في 88 مليون، الثمن ان شاء الله قابل للتفاوض. ريزيدونس كيف ما قلنا راه فيها 2 بيسين كبار. غنشوفوا واحد فيهم اللي جا كيشوف فيه التيغاس اللي في هاد لابارتمون، غنشوفوه ان شاء الله مع بعض. وكاين باركينغ سوسول، كل ابارتمون عندها بلاصه ديالها في الباركينغ سوسول والرقم ديالها. باركينغ سوسول كاين في لو تيتر ديال كل ابارتمون. لا ريزيدونس اللي جات فيها هاد لابارتمون كاينه في ريزيدونس هاسيندا بيتش اللي كاينه في منطقه نصف القمر قبل من اولى بلونكا بسيدي رحال. كيف ما قلنا هاد لا ريزيدونس راه جات على الشارع ديال طريق ازمور وقريب ليها حتى الشاطئ ديال نصف القمر بسيدي رحال. الوغ كنشوفو الصالون هو اللي اون فاس لا كويزين، ارضيه كامله ديال الرخام. عندنا هذاك التيغاس نقدروا نخرجوا ليه من الصالون ونقدروا نخرجوا ليه من لا شومبر اللي حدا الصالون. فوالا التيغاس كيشوف هاد لا بيسين في لا ترونش ديال الفيلات اللي كاينه في الاقامه. هاسيندا بيش معروفه راه ريزيدونس اللي صغيره فيها الفيلات اللي هما كنشوف فيهم دابا، وكاين فيهم لي زابارتمون. هاد لا بيسين راه ديال الفيلات، ومن طبيعه الحال راه كاع السكان ديال لا ريزيدونس اللي في الفيلات ولا في لي زابارتمون عندهم في حق كاع في هاد لي زيسباس فيغ وفي لي بيسين. الطريق ديال ازمور هي اللي كنشوفوها اون فاس لينا. كاين تيران ديال الفوت، كاين كافي، وكاين بعض المرافق في هاد الريزيدونس. تيراس كبير كيف ما شفناه، كيف ما قلنا نقدروا نخرجوا ليه من لا كويزين والصالون. سينو من هاد لا شومبر هادي راه غنشوفوا ان شاء الله حتى هاد لا شومبر من بعد. كملوا دائما ان شاء الله بالترتيب باش نبقاو عاقلين على الفصاله ديال كل حاجه. الوغ لقينا الصالون على اليمين مباشره على لونطري ديال لابارتمون. اون فاس لونطري كاينه لا كويزين. كيف ما قلنا ابارتمون راه كتباع بهاد الاثاث كامل اللي كنشوفوه فيها. الوغ عندنا لا شومبر اللي حدا الصالون اللي قلنا حتى هي فيها لا سورتي للتيغاس، هي هادي بلاكار ديالها. الارضيه ديالها كيف ما كنشوفوا مخدومه بالباركي. فوالا لا سورتي ديال التيغاس. الوغ كنشوفوا بلاكار ديال 4 البيبان، بلاكار حتى هو ديال العود في هاد لا شومبر.
بطبيعة الحال هاد لا ريزيدونس سيكوريتي راه فيها السانديك ديالها. الوغ عندنا هنا الحمام على اليسار، وعندنا لا شومبر الثانيه حتى هي الارضيه ديالها مخدومه بالباركي كيف ما كنشوفوها. فوالا لا شومبر الثانيه حتى هي فيها بلاكار صغير من البلاكار اللي شفناه في لا شومبر بارونتال بطبيعه الحال. شفنا الاخر فيه 4 ديال البيبان، هذا بلاكار صغير فيه 2. بالنسبه لافاساد ديال لابارتمون راه عندها واحد الواجهه اللي شرقيه او قبليه كيف ما كنقولوا، فيها الشمس ديال الصباح. الو عندنا هاد ليسباس هذا وهنا عندنا الحمام، الطواليت والدوش. كنشوفوا فيها هاد الفاسك هذا، كاين هاد لا سيباراسيون بالزجر الالومنيوم ما بين الدوش وما بين الطواليت. كنشوفوا الشوفو ديال الماء الكتريك، الانستالاسيون ديالو اللي جا في الحمام. وكنرجعوا للباب ديال لونطري اللي بدينا منه، لونطري ديال لابارتمون. اذا باش نذكركم بالمعلومات، هاد لابارتمون المساحه ديالها 81 متر، جات في ريزيدونس فيرمي، فيها 2 بيسين، فيها باركينغ سوسول كيف ما شفناها، فيها 2 ديال الغرف، صالون، كويزين وسال دو بان، وزائد تيراس كبير اللي شفناه عنده هذيك لافي سور بيسين. بالنسبه للثمن ديالها قلنا بالاثاث ديالها كتبقى في 88 مليون. الثمن ان شاء الله قابل للتفاوض. سيادنا كنشكركم جزيل الشكر على المشاهده ديالكم، كنتمنى ان هذا العرض يكون نال الاعجاب. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.